ألقوا فلما ألقوا سقطت بصر دق قديم قال موسى ما يمشه إن الله يصلح المفسدين ويحق الله الحق بكلمات ليخرج المجرمون فقد حقبة المقام يعملون فغلبوا هنالك من الصاغرين والكسوات الصاعدين قالوا آمنا برب العالمين ورب المتحارون فألقي ما في ملكة الكف ما صنعوا إنما صنعوا كيد صابروا ولا يفلح السير حيث الحق وذاك الباطل إن الباطل قد ضحوقا فقاتلوا أولي الشيطان إن قيد الشيطان ضعيفا فقتلوا الحمد لله رب العالمين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بحق توراة موسى عليه السلام وزبور داود عليه السلام وإنجيل عيسى عليه السلام وفرقان محمد بحق سلام قال من الرحيم فأمتازوا من أيها المجرمون فخذتم الغاوون فجند اللي تحمقون فإنا جهنم المحيطة بالكافرين إن عذاب ربك لبق مقدفين من يقال الذين كفروا لا يزدك نحب بسم لما الذكر ويقولون إنكم لمجنون وما هو إلا ذكر العالمين أقسمت عليكم ملكا تولكا خالقا مخلوقا كافٍ شاف ارتضى مرتضى بحق بالدغ قال ألقوا فلما ألقوا سقطت بصر وذاك قديم قال موسى ما جئتم بالشهر إن الله صيبر إن الله يصلح المفسدين وحق الله الحق بكلمات ليخرج المجرمون فقد حقبة المقام يعملون فغلبوا هنالك من كل الصاغرين والكسوات الصاغرين قالوا آمنا برب العالمين ورب المتحارون فألقي ما في ملكة الكف ما صنعوا إنما صنعوا كيد الساهر ولا يفلح السائل بحيث الحق ذاك الباطل إن الباطل قد ضحوقا فقاتلوا أولي الشيطان إن قيد الشيطان ضعيفا فقتل الذين الحمد لله رب العالمين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بحق توراة موسى عليه السلام وزبور داود عليه السلام وإنجيل عيسى عليه السلام وفرقان محمد بحق سلام قال من الرحيم فأمتازوا من أيها المجرمون فخذتم الغاوون فجند اللي تعدمقون وإن جهنم المحيطة بالكافرين